السلام عليكم حبيباتي، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وهانيين ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال والظروف ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو تانيك خفيف ظريف، راها بينت لي زعما نسمي قناتي خفيف ظريف، من داك راني نولي لكم غير بالمقاطع. الله يجيب الخير. l'essentiel البنات، اليوم فيديو تاعنا خفيف ظريف، جيتكم هكذا طله يعني من كل حاجة هكذا شوية. نشكركم حاجة الاولى على التعليقات نتاع الفيديو اللي فات، نقول لكم ربي يحفظكم وينوركم ويوفي لكم كاع واش راه في بالكم، واللي عندها شي حاجة ربي يفرج عليها، واللي تستنى في حاجة ربي ان شاء الله يلحقها ليها، وربي ان شاء الله يسعدكم سعادة الدارين. هنا البنات يعني قديان نتاع راكو عارفين اللي ما يكملش، وكما راكو تشوفوا يعني الصراحة خطينا من الخضرة ولا من الدجاج ولا l'alimentation هي اللي راهي شوية غالية، يعني والله الواحد ما راه يلحق. ربي يعين ان شاء الله كل مؤمن. وهذه هي البنات. هنايا حبيباتي بعد المقاطع كما موالف شوية وصفات. هنايا درت شوفلور، فيضته في الماء والملح عادي، درت معاه حبه بيض، حبه في فرماج هذيك شاف الكبيرة، درت معاه شوية كمون، شوية فلفل الكحل والملح بطبيعة الحال، مرعست كل شيء ودرتهم في هاد les ramequins ولا في هاد les moules تاع الكغاتان الصغيورين، ودرت فوقهم la crème fraîche. تقدوا يعني ديروا فوقهم la béchamel normal، mais انا يعني تاع vite fait درت la crème fraîche ودرت فوقها الفرماج وقلبت في الكوشة. يعني صراحة تجي ولا اروع. وانا عندي بنتي الصراحة تموت على ال chou-fleur، donc عجزت هكا نخليه هكا كحب ونبقى نقلي فيه وكاع، قلت نمرعسه يلا يلا ونديره في الكوشة. تقدروا ديروا معاه صدر تاع الدجاج، تقدروا ديروا معاه طبقه تاع بطاطا مقلية، تقدروا يعني ديروا معاه اي حاجة، والصراحة يجي خفيف خفيف بزاف، انا يعجبني. donc هذه كفكرة اولى حطيتها معكم. قولوا لي البنات نتوما كي راكم دايرين. الخطرة اللي فاتت كنتو قلتوا لي بلي الصوت ناقص، دروك ما على باليش، عاودوا قولوا لي في الفيديو. هي والله لا راني نهضر زعما نهضر بجهد، مانيش عارفه كيفاه الصوت جاكم ناقص. هنا البنات شاركت معكم تاني وصفه خفيفة نتاع ميلك شيك اوريو ولا شوكولا، يعني تقدروا ديروا اي نوع تاع الشوكولا عندكم. هنا درت ال banane اللي كنت congelé ته، تقطعوه هكذا طرائف وتحطوه في ال congélateur واحد ساعتين ولا علاش لا حتى يبات normal. ديروا الشوكولا اللي نتوما تفضلوها، انا درت حبيبات فيريرو، زدت مغرفه تاع نوتيلا، للامانة زدت درت نوتيلا باش شغل fonça لي هاد la couleur. نتوما ديروا اي نوع تاع الشوكولا عندكم، يعني عادي ديروا chocolat à tartiner ماكسون ولا هذيك، يعني عادي الشوكولا اللي بغيتوها ديروها. وجي صراحة مشروب منعش هاد المشروب، كما قالت بنتي قالت لي ماما هذا يليق في الصيف، وانا الصراحة هذاك النهار اللي درته كنت باغية هكا حاجة تبرد على القلب. donc يجي ولا اروع. كما تقدروا ديروا يعني مشروب الشوكولاتة الساخن اللي انا شاركتها معكم بزاف في القناة، تلقاو الوصفة تاعه هنا في القناة. هنا حبيباتي بغيت ندير شوربة تاع لسان الطير، كاين اللي يقولها شوربة تاع لسان الطير وكاين اللي يقولها تليتلي. هنا عندي اللحم قليته مع الزيت، هنا عندي البصله رحيتها في الرقيق، ديروا معاها شوية تاع ماء باش ترتاح لكم هكاك. درت مغرفه تاع tomate concentrée، حبه طماطم حتى هي رحيتها في الرقيق، درت معاها شوية تاع ماء باش ارتحات لي هكذاك شغل الماء. وحتى الحشيش كيف كيف، يعني رحيته درت معاه شوية تاع ماء ورحيته كاع باش تجيني الشوربة تاعي يعني ما يجيش فيها هذاك الحبيبات نتاع البصل وكاع، نبغيها تجي هكذا شغل صافية. هنا قليت كل شيء، درت les épices تاوعي، درت الفلفل الاحمر، درت سكنجبير، كركم، شوية راس الحانوت والملح، فلفل الكحل، وكنت درت شوية تهريسه. حطيت ثاني الجزر مقطع قطع صغيرة parce que مانيش غادي لا نرحيه لا والو، نخليه هكذاك، يعني ما نحيه ما والو، نخليه هكذاك في الشوربة تاعي. ودرت هنا حبه بغيت نقول لكم طماطيش حبه تاع بطاطا. هاد البطاطا انا هنايا غادي نخليها تماك، ومن بعد نمرعسها ونديرها شغل بوراك. ودرت تانيك النجمة تاع الارض وواحد العود صغير يعني قسمت منه نتاع قرفه، نخلي الشوربة تاعي طيب. من بعد نحط لسان الطير تاعي تغلي عادي وتقدموها يعني بالصحة والراحة وشهيتكم في الجنة. هنايا هذا المقطع كان راح لي، كنت عندي صدر تاع دجاج رحيته، درت معاه حبه بيض، درت معاه. معدنوس، درت معاه الثوم و les épices، ديروا حسب الرغبه. انا درت les épices تاع شاورما. وهنا جبت هاد العيدان، ديروا زوج مع بعض، من الاحسن ديروا زوج تاع العيدان مع بعض وتشمخوا يديكم بشوية زيت ولا شوية ماء باش تقدوا يعني تفوتوا هذاك الصدر تاع الدجاج تاعكم في العيدان وتزيروا عليه عادي، يعني طريقه سهلة بسيطه. وتشويوه هكذا في الطاجين ولا تقدروا حتى ديروه في الكوشة عادي. انا درته في هذيك ال crêpière تاعي اللي ندير فيها كل شيء. صراحة حاجة اللي ما ندمتش اني شريتها واللي فرحت اني يعني شريتها، راها عندي من 2018 وصراحة خرجت لي صادقه. هنا درته مع السباغيتي، قدمتها مع سباغيتي، يعني حاجة كما قلت لكم خفيفة ظريفه، توجد لكم عفوا في الساع ويبغوها، اهم شيء الوليدات. قولوا لي البنات اي حاجة بغيتو تشوفوها في القناة ولا حطوا لي لتحت. صراحة كاين شي بنات قالوا لي نور ديري لنا الروتينات وكاع، مازال شوية البنات حتى كما قال نولي لل mode، بالك مر رمضان ان شاء الله، لانه رمضان ان شاء الله راني ناوية ما نحطش فيديوهات الصراحة للامانه. ما نزيدش نحط الفيديوهات في رمضان كاع، يعني في كاع الرمضانات اللي ربي غادي ما حنا نقولوا يكتب لي ونكون معكم في هذه القناة. هنا البنات عندي ميلك شيك تاع deux fruits، درت ال banane وال fraise. هنا هاد ال banane وال fraise تاعي حتى هو congelé ته، كنت درته في الليل في ال congélateur، يعني خليته يت congela. درت هنا معاه السكر، للامانة انا السكر عاود زدت، يعني كي تذوقوا automatiquement غادي ديروا السكر حتى تلحقوا هذيك الحلاوة اللي نتوما تبغيوها. ودرت الحليب حتى هو اللي كان بارد مليح مليح ورحيتهم. انا الصراحة عندي يعني ال blender يعني تاع ال jus، mais عجزت نجبده، donc رحيت غير في هذا الروبو عادي، يعني نتيجة كيف كيف. donc شوفوا البنات والله غير يجي روعه روعه. وانا يا البنات راني محبسه ليموناد الصراحة من الدار، c'est pour ça اللي راني تقريبا ندير كل يوم ال jus. راني محبسه ليموناد على جال وليداتي، يعني des fois انا تجي في خاطري هكذا ليموناد نجيب canette ولا هكذا قريعه صغيره، ولا des fois حتى نشري هكذا قرعه، mais ما نعطيهمش منها، راني محبسه عليهم ليموناد. كانت بنتي يعني الصراحة دارت لي الدويويره على هذه، على جالها هي اللي حبست ليموناد. Donc ما جاياش من صغرها دير الدواره، والحمد لله والله هي البنات غير قلعت لها ليموناد سبحان الله كرشها ولات extra pleine. Donc limonade والله ما هي مليحة للدراري صغار. وهنا البنات انايا هاد الايامات واش نقول لكم، تقريبا يوميا عندي ندير الحريره ولا شوربة vermicelle ولا شوربة لسان الطير. عندي الولد تاعي يموت على الشوربة ولا الحريره، يليق الشوربة ولا الحريره في الدار. يبغي يغمس، ما يبغيش هكا زعما ما خرجليش كيما اخته، ما يبغيليش هكا زعما كيما حنا نقولوا دجاج مقلي ولا هكذا brochette الصدر تاع ولا brochette تاع سكالوب ولا مرقاز، ما يبغيليش، يبغيلي الحريره ولا الشوربه. donc انا على جاله هو دائما ندير الحريره يعني تاع يومين، شوربة تاع يومين كيما هكا. يعني صراحة هي حاجة مليحة والله، parce que كي تكون عندك الشوربة ولا الحريره في الدار، الطبق اللي ديريه معاها يجيك باين، يجيك ساهل. تزيدي معاها فلفل، تزيدي معاها فريت، تزيدي معاها بوراك، تزيدي معاها اي حاجه، راح يعني تقتنعوا. هنا البنات سانيك هاد les pains de mie هكذا ولا les toasts يبغوهم ولادي الصراحة بهاد الطريقه. عندي هنايا عفوا ال pain de mie تاعي، سمحوا لي البنات راني نمونتي الفيديو راني صايمه، donc غير قبلوا عليا في la voix. قلت لكم البنات هنا عندي ال pain de mie تاعي، درت معاه الفرomاج، هذا الفرomاج تاع ايلا، صراحة منتوجات ايلا كاع ما شاء الله. درت معاه فرomاج تاع ايلا هكذا كطبقه اولى. من بعد درت طونه، من بعد درت هذاك الفرomاج هذا تاع البرجر. انا صح الحبة تاعي درت فيها البصل والطوماطيش، وليداتي صح ما يبغوش. وزدت درت بطبيعة الحال المايونيز. تقدروا نتوما ديروا اي حاجه، تقدروا ديروا ال thon تاع طوماط، تقدروا ديروا علاش لا يكون عندكم الكفتة ولا صدر تاع الدجاج ولا l'essentiel الحاجة اللي متوفرة عندكم. donc بهذه الطريقة وتعاود تبلعوا يعني حبه فوق حبه وديروها في panineuse، تجي الصراحة من اروع ما يكون، وتجي حتى خفيفة هكا الوليدات يجوا هكا يفطروا معاهم. راكو عارفين كاين بعض المدارس ماشي كاع يديروا يعني يدخلوا للمطعم ياكلوا، كيما انا ولادي يدخلوا للمطعم. donc كي يجوا للدار يكونوا فاطرين، كاش ما نزيدهم هكا عفسه خفيفة بيض كيما هكذا les toasts ولا يعني على حسب اللي يكون دايراته، ولا كي تكون عندي الحريره كيف كيف، يعني ça dépend، حاجة مهم خفيفة وصاي. هنا البنات يعني كما قلت لكم راني نعصر لهم، هنا كانوا جاو في الفطور، نعصر لهم تشينات باش يردوا على قلبهم. وراكم عارفين يعني موسم تشينا الواحد يغتنم، مع انه يعني السعر تاعها ما طاحش، بصح معليش يعني الواحد هكذاك ويدوق وليداته. donc هنا البنات هاد الروبو كنت شريته صراحة pratique بزاف بزاف، انا عجبني، وحتى ولادي des fois هكذا يديروا وحدهم، يعني ما تخافي عليهم حتى من حاجة، ما راح يضربهم لا ضو ولا والو، يعني راه كما قال بلاستيك في بلاستيك، ويعني pratique حاجة سهلة، يحطوا التشينه هكذا تقعد الدور يعصروها. ولا لا des fois انا وليداتي ربي يحفظهم ان شاء الله ويحفظ لكم ان شاء الله كاع وليداتكم، نكون عيانه هكا ولا يديروا لي هكا تشينه، يديروا لي ليمونه ربي يحفظهم ان شاء الله. وانا البنات يعني صراحة هاد لي راني نصوم، انا دائما عندي كل عام، الناس اللي تعرفني كل عام عندي نصوم شهر من غير رمضان، نصوم هكذا يعني des fois نقسمه، des fois خطره والله ماشي العام اللي فات، العام اللي قبله صمته هكذا direct. نعقل راجلي قال لي يا بنيتي مالك ما صمتش منه غير الخميس الجمعة والسبت، ما بقيتش نصوم منه غير الجمعة والسبت، كملت شهر. وهاد ليامات ثاني الحمد لله راني صايمه ça va، mais اللي غادي نزيد نصوم اليوم، نصوم غدوه ثاني الاثنين ونحبس ان شاء الله، نزيد نصوم في شعبان ان شاء الله، نصوم ايامات ثانيك، والله يدخل علينا رمضان ان شاء الله بخير. هنا شوفوا ال jus تاعي كيفاه عفوا ولا درته عاود في ال blender، ديروه في ال blender تاعكم وتزيدوا معاه شوية حليب وتزيدوا معاه فاكهة واحدة اخرى، soit تشين soit عفوا fraise ولا banane، ولا تقدروا تخلوه هكا. كان يعني دائما نخلي غير هكاك يعني تشينه وحدها، غير هاد المرة هكا كي صورت بغيت نزيد نتفيهم شوية. هنايا كنت دايرة فليفلات اواه اليوم قلت لكم يسعفوني، راني دايرة فلفل، وني دايرة هنايا شوربة عفوا حريره و les toasts هكذا وهذاك ال jus. والحمد لله يعني ربي يديم علينا النعمة، وربي يرزق كل محروم وكل محتاج، وكما قال لك والله لا يحوجنا لحد. هذه اكثر دعوه صراحة البنات ندعيها هاد الايام، الله لا يحوجنا البنادم، ان شاء الله ربي كما قال لك يرزقنا من فضله ومن ابوابه الواسعة، ورزق ربي كبير، ان اعطى ربي ما يبخلش، وربي كيقول الحاجة كن البنات غير ما تكون، يعني ربي قادر على كل شيء. donc دائما كثروا من هاد الدعوة، ربي كما قال لك يديم علينا النعمة والله لا يحوجنا لحد ان شاء الله يا ربي. هنا البنات هذه كوصفه اخيرة غادي نشاركها معكم normalement. هنا الباذنجان اللي بنتي تاني كتموت عليه، انا الصراحة بنتي ça va quand même على ولدي، يعني تبغي لي كيما هكا شوفلور الباذنجان البرانيه كيما حنا نقولوا لها. هنا اش غادي ندير لها البنات، عندي هنا الصنيوه تاع ال four تاعي دهنتها بالزيت، وهذوك الباذنجانات حتى هما قطعتهم يعني بسمك ça va مليح ماشي رقاق بزاف، وحتى هما دهنتهم بالزيت. وعندي هنايا هاد المنتوج تاع ايلا في الصوص تاع بيتزا، في الصوص تاع بيتزا الصراحة البنات روعه. درتهم كيما هكذا فوق الحبيبات تاعي تاع الباذنجان، ونحطهم شوية في ال four من بعد قبل ما شغل يتحمروا bien bien من الفوق. انا هنا طفيت من التحت، خليت ça y est، خليت غير من الفوق. ديروا عليه الفخوماج تاعكم، انا الصراحة درت غير داك الفرماج تاع البيتزا، نتوما لا درتو يعني fromage rouge ولا راح تكون الذوبان راح يكون خير وخير. donc انا درت هذا، كان عندي الفرماج تاع البيتزا درته من الفوق. ان شاء الله البنات غير الصوت ما يكونش ناقص عند يعني ما يكونش ناقص. وعاود رديتهم في الكوشة غير باه هذاك الفرماج يعاود يذوب. وهنا عندي كيما قلت لكم تاني عاود ال pain de mie، mais هنا ما غاديش ندير حبه فوق حبه، غادي ندير هكذا simple. ندير ن étaler هاد la sauce تاعي فوق ال pain de mie. هنا تجي حتى اللمجه تاع البز تجي يعني حاجة خفيفة. كيما انا des fois ندير لهم غير التونه في الوسط مع الفرماج ونديها لهم في ال panineuse، تجي خير من هذاك الكاطو الحلو كاع. هنا البنات كيما راكم تشوفوا عاود درت la sauce تاعي، وندير الفوق الاضافات اللي كانوا عندكم البنات. انا normalement درت هنايا thon، والحبه تاعي دائما ندير فيها البصله، انا يعجبني البصل. الحبيبة تاعي درت فيها البصله، تقدروا ديروا فيها الطماطم، تقدروا ديروا فيها اي حاجة، l'essentiel هنا غادي نعاود ندخلها للفرن تتحمر لي، وديروا فوقها بطبيعة الحال تاني شوية فرماج. كما قال الفرماج هو اللي يطبع. وهذه هي النتيجة البنات نتاع البرانيه تاعي ولا الباذنجان. شهيتكم في الجنة، ان شاء الله تكون اطباق خفيفة ظريفة عليكم، وان شاء الله كما قال تبارطاجوا القناة. مع صحاباتكم ومع هذا. كنت قلت لكم الخطة اللي فاتت انه الرجوع تاعي راح تكون يعني القناة شوية طايحة، c'est automatiquement، يعني راه عندي شحال من شهر ما حطيتش، mais ان شاء الله شوية بشوية كما قال لك درجه درجه وتولي ان شاء الله كما كانت ولا خير من اللي كانت. ربي ان شاء الله يعطينا غير الصحة وراحة البال، والله لا يحوجنا المؤمن، وان شاء الله يا ربي كاكينا بعيوبنا ويخرجنا من دار العيب بلا عيب، وربي يهدينا ويفرج علينا ويفرج عليكم ان شاء الله. اللي في قلبها شي حاجة ولا هي تستنى في خدمة ولا في فرج ولا ربي ان شاء الله يوفقها ويمنيها، يعني دعوه لكاع حباباتي واللي يبغوني ويبغوا لي الخير. وعلى بالي باللي بزاف بنات فرحوا كي وليت القناة، ولا غير يعني ça fait plaisir الناس ما يعرفوكش يبغوا لك الخير، ولا غير ça fait plaisir. ربي يحفظكم ويمنيكم ويعطيكم ان شاء الله اللي تمنيتوها، وربي يبعد عليكم ان شاء الله شرور الدنيا وشر الخلق. يعني اهم حاجة ربي يبعد علينا شر الخلق. لهنا حبيبه قلبي نقول لكم هذا هو كان الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وان شاء الله تخلوا لي تعليقاتكم الطيبة اللي عودتوني عليها، وان شاء الله تاني تكونوا وصلتوا حتى لهذا المقطع. ما تنساونيش غالياتي من الدعم تاعكم اللي انا بحاجته. بارطاجوا الفيديو وتهلاو لي في رواحكم بزاف بزاف. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.